مساء الخير عليكم. النهارده هعمل لكم حاجه جديده يا ريت تعجبكم. كلنا بيجي في الكريسماس بنبقى مش عارفين نشتري شجره او نعمل ايه. انا هقول لكم انا عملت ده بتكلفه قليله جدا، يعني بمعنى اصح نص الثمن اللي هتشتروه بيه بره. هنبتدي مع بعض ونشوف بيتعمل ازاي. ده اسمه فوم، بشتريه من مكان مخصوص زي ما انتم شايفين. ده اللي هنبتدي بيه الكفر بتاعنا. اول حاجه بنجيبها كده، انا هجيبته زي ما انتم شايفين اهو كده، وانا هقصه 2. همسك النص التاني كده، بس لازم اطوعه كده هيتقطع. فباجي كده زي ما انتم شايفين واخليه كده، شايفين كده. يبتدي يتطوع معايا، اروح ماسكه الاتنين كده قصاد بعض، وعندي حته سيلوتيب كده بروح ماسكاها الاول كده كلنا اللي عندنا في البيت زي ده كده نبتدي نلفه عليه. بس قبل ما نلفه انا بجيب دبارة، باخد حتة صغيرة كده واقصها كده اهو، واجي على الجزء ده وهحط كده زي ما انتوا شايفين، هحطه كده عشان ده اللي هبتدي بيه كده، وهاجي على المكان اللي احنا عملناه قبل كده وهحط عليه زي ما انتوا شايفين كده. احط الزينه بتاعتي واحطها برضو بدايتها عليه كده اهو، وادوس لغايه ما احس انها شايفين اهي. ابتدي بقى الف عليها كده، ادخل والف وادخل، وانا عامله واحد بس. وهاجي على الجزء ده برضو زي ما انتوا شايفين كده وبمسدس الشمع واروح مثبتها كده. انا هجيب واحد تاني، هي بتاخد فرعين، وهبتدي ادخله من بدايه اللي انا برضو لزقت منها. اعمل هنا اهو كده كده زي ما انتوا شايفين، وابتدي كده زقوا بعض. شايفين الجمال، شايفين حلاوته؟ ده حتى من ناحيتين حلو خالص. كل واحد فينا بيبقى عنده كور في البيت مش محتاج فضي، هنبتدي بيها. هنيجي عند الراس كده، بصوا، ونحط في زي ما انتوا شايفين اهي. وبعد كده واحط كوره تانيه في الجزء اللي قصادها واضغط شويه كده عليه. الكور احنا بنحطها اهي، شايفين؟ برضو جنب المكان.
هنلزق حاجات حلوه ازاي. هنجيب ده الشرايط دي هي بتتباع باللفه يعني. احنا هناخد كده كده طبقتين ونلف كده 3 كده 4 5 6 7 8 9 لفات كده، شايفينها؟ بروح ماسكاها من النص كده اهي، بفك واحده وافك التانيه زي ما انتم شايفين كده. تبقى كده صح. انا كنت جايبه الورد ده قبل كده فهحطه عليه، يعني زي ما انتم شايفين كده. انا هشوف ورده مكانها كمان الناحيه التانيه. بص الحلاوه، وزننا برضو هنعلق. وهنا كوره تانيه، حتى بصوا مش سليمه مكسوره بس بنحطها. يكون الجميل ده خلص، ويا ريت يعجبكم وتتابعوني، تعملوا لايك وقولوا لي عن الفيديوهات اللي عايزين حاجات تانية كريسماس هعملها. باي باي.